نعرف التنميه. وبالله ما نطولوش برشا خاطرش كيما قلت لكم احنا باش ننطلقوا تو معناها تونس عايش بس عليك تفضل. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مداخلتي تحية ومعذرة واقتراح وتوضيح. بالنسبة للتحية بالطبيعة أنا اليوم معناها بتعرفوا أن بلادنا ماهيش أكثر نمو من العام اللي فات. ربما أكثر ضغط جهتنا أكثر شوية اضطرابات. امبارح نشوفوا ربما عودة احتجاجات وهكذا. ولكننا أكثر ديمقراطية. هدايا نشوفوا الحمد لله رب العالمين أحزاب كلها تقريبا موجودة. مجتمع مدني، طاقات معناها عالمية موجودة، ناس بسطاء موجودين. هدايا احنا مسرورين اليوم. الثورة هذه مرحلة من مراحل الثورة، هذه محطة أن يتخذ القرار من الجهة ويصعد ويساهم فيه مش الحكومة مش الائتلاف الحكومي، ما همش تكنوقراط وانما الجميع. اليوم انا حسيت في تطاوين ثم تعايش بين الجمعيات، على عكس ما سمعت تعايش بين الجمعيات والاحزاب والسياسي، على عكس ما سمعنا ربما ملحوظات وهي محقة على كل حال. ولكن نلاحظ ان ثم تصالح بين السياسي والجمعيات. اليوم حسيت ان ثم تصالح بين الاداره اللي هي يتكلم صوت وبين المواطن العادي. على كل حال ما سمعناش كلها ساهمت برايها في اجل خدمه المنطقه هذه، فتحيه للجميع وتحيه لهذه التطاوين. المعذره بالطبيعه ثم اخلالات. البدايه وكل بدايه لها شرف البدايه، ولكن ثم اخلالات. الاستدعاء ثم ربما بعض من لم تبلغ الاستدعاء سواء من المديرين معناها الجهويين اللي ما كانوش حاضرين معنا، بعضهم ما تمش استدعاء، المجتمع المدني بعضهم، واكيد ان نسينا بعض طاقاتنا ورجالاتنا والناس الحريصه. ثم ناس اذا كان نرجع ثم ناس حضروا بدون استدعاء. هذا يدل على ان الجهه معناها حرصهم على مشاغل الجهه. ندخل في صلب الموضوع والاقتراحات. صميم العمل ان يكون بالطريقه هذه وما يعدوش خبراء هو جيد، ولكن قد تحدث فيه، والتصويت كما تعرفوا مش زي الخبط، قد تحدث فيه معناها إخلالات. مثلا أنا لاحظ بين الاقتراح 8 و11 8 أنبوب الغاز والجيبيات تقريبا هم قراب لبعضهم، وبالتالي معناها انه خذوه من بعضهم. ولكن نمشي اكثر من هيك كنائب الشعب. وسمعت معناها حتى لجنه التنميه في تونس وسمعنا ناس مختصين في الستاب وفي غيرها انه اللي شو اللي تم في السنين اللي فات في غازنا، ثم خط انبوب غاز وتعدى ويخدم في غنوش واموره واضحه ومغطي الجهه. ثم خط انبوب غاز حديث بعض منه تم حفره بين قفصه وغنوش، في جهات اخرى تقريبا تم ربطه بين جربه وغنوش تقريبا. على كل حال الاشغال لا زالت في ايجاد. هذايا الجهه اليوم بعد ما خلطت الثوره على المساله هذه ثروتنا مذبنا تكون لجهتنا، هذا شاعرين به كنواب شعب. نتفاعلوا جميعا انه نحققوا المساله هذه. مجتمع مدني وغيرها. انا مانيش باش نطالب لا بجيبيان النقطتين هذوما وانما اعتقد انه يجب المشروع هذا المتعدي الغنوش يجب ايقافه. هذا مشروع ما يدخلش، وبالتالي مشروع غاز الجنوب يجب ان يكون الوحده تاع التصنيع بتاعه في تطور. وضح التقرير، حكيت انه خط قديم يمشي هذاك هو استغلال ويغطي في الجهاز وقاعد يصدر منه جيد، هذاك ما نحكوش عليه. اما ثم في مشروع موجود انكور تو في جهه بين قفصه وغنوش تم الحفر وتم ايقاف باعتبار الاضطرابات الفائده. هذا على كل حال هو بصدد الانجاز وبيتواصل حتى ل 2016 تقريبا. احنا اليوم ما دام خلطنا وما دام نفقنا وما دام وصلنا وفهمنا الحاجات هذيا، نحاولوا كل من جهته انه المشروع ما عادش طالب لا بجيبيان،
معنى الاقتراح الثالث وغيرهم، وإنما هذا يستوعب مشروع غاز الجنوب بالجهة. بالنسبة للنقطة الباقية، تعبيد طريق مشهد صالح ومنطقة حرة مشهد صالح، ربما يختلف معي البعض ولكن اسمعوني. إذا كان قلنا منطقة حرة مشهد صالح هي تستوعب التعبيد وغير التعبيد وكل شيء، بغض النظر عن الخلاف انه ثم تعبيد اون مش اون لانه معناها تقريب التعبيد نتاعو. المطلوب اليوم انه يكون اون هذا علاش نحطوها نقطة؟ هذوما 4 نقاط نجموا نستفيدوهم ونخلوا الأولوية لغيرهم، وبالتالي أنا أعتقد أن منطقة حرة بمشهد صالح تستوعب أن يكون هناك تعبيد طريق مشهد صالح معناه أوروبي، لأنه التعبيد العادي سيء راهو باش يتم. هذا كافي في رأي والله أعلم، والرأي لكم أنتم جميعا، أنه كافي نتصور على أنه معناها الطريق تو كافية، إلا إذا كان فتح المعبر ومشينا في منطقة حرة بالطبيعة هذا لا تغني عن ذلك. هذوما النقطتين تقريب. أي في مقابل ذلك بالطبيعة كما كنت نحكي أن التصويت ربما أولويات، معناها صحيح الجهة عندها أولوياتها، لكن أنا كان ودي أن سمعت معهد عالي لتكنولوجيا الطاقة. علاش؟ لأنه احنا اللي نسمعوا به أنه الصحراء هذه باش تكون محل للطاقة الشمسية، استثمار في الطاقة الشمسية والطاقة الهوائية، وباش تتصدر لأوروبا ومعناها خط كامل. معناها اليوم خافوا يصير لنا زي ما صار لنا عام الأول، وليت عام الأول في البترول. عندكمش خبراء؟ بعد 3 سنين تبدا الخدمة لهنا مثلا في الطاقة هذه، وبتبدا المعامل. سيدي قدم الديموند نتاعك، تطوي شكون منه، وبالتالي تحسوها انها ماهيش اولويه صحيح، معناها ماهيش خلص، ولكنها باش توكلني بعد عميل اذا كان فلت فيها. اليوم مع احترامنا لكل الجهات، وانه ما بين الجهات الكل تتنور وكلها تتقدم، اليوم معهد تكنولوجيا طاقه في جهه اخرى، معناها الناس فاقت وعملت معهد واضح في قصر، معناها الناس فاقت وعملت معهد تكنولوجيا طاقه تستنى في الحكايه هذه وتخرج، مش في بطاله تخرج يوم نهار من نهار. احنا اولى بالمساله هذه. نعم، الحل في المسألة هذه أنا مع احترامنا للتصويت بالطبيعة أنه إما أي تقييم يعتبر تصويت، معناها ما بالورقة، كل واحد تقييم عايش مع احترامنا للتقييم الجماعي للمسألة هذه، ولكن نحس أن عندها أولوية. هذا يا إما تتم معناها تعويضها بالحاجات اللي تفهمنا فيهم، مشروع غاز الجنوب خذينا نحالنا أعطانا فضاء نقطة، منطقة مشهد صالح خلت لنا نقطة أخرى، إما تعويضها، وإلا إذا كان ريتوا خلاف ذلك والتقنية رو خلاف ذلك، أنه تكون في المعهد العالي للدراسات التكنولوجية تولي شعبة للطاقة في المسألة هذه. على كل حال خيار بين اللجنة والمجموعة، شوفوا شنو ينجموا يغيروا وشنو ما ينجموش يغيروا، هذيك حاجة أخرى. هذا تقريب معناها الحاجة الأخرى اللي نوضحها. كيف عندنا قطب تكنولوجي صناعي ينجم أو في إطار قطب تكنولوجي صناعي. إذن عندنا 3 خيارات، إما نحطوا معهد عالي للتكنولوجيا طاقة شد مرتبة من حاجة هذوما، وإلا نمشوا نحطوا شعبة بركة في الدراسات التكنولوجية، وإلا نعملوا قطب تكنولوجي صناعي يضم معهد عالي للصناعة، معهد عالي للمواد الإنشائية، ووقتها مانيش عارف الخيار يبقى بين تقنيا للجنة. أنا ما نحبش عايشكم بعدين نتفاعل مع اللجنة. عندنا 3 خيارات إذا، ما عدا ذلك سمى هدايا المشاريع العامة، باش ما تفاجئوش نهار آخر في الميزانية. معناها اسمعوني، في الميزانية ما نجوش نقولوا اشباها دخلت بالطبيعة. هذا راهي المشاريع العامة ما تغنيش أنه باش تسمى إعانات اجتماعية كراني بيوضوا غيرها، فمش هذه الميزانية بالضبط. واضح؟ عندنا بالطبيعة إجراءات، هذه إجراءات تشغيل حظائر اللي اعتنا بها باش تظهر في الميزانية النهائية، إعانات والإعانات الاجتماعية وغيرها، وبالطبيعة تصفية النزاعات. بربي في النقطة هذه سامحوني راي شبه فني، يعني الرأي الفني هو يولي محامي وقاضي والمنظومة القضائية كلها، ولكن على الأقل اشترك. احنا اليوم هل أن المحكمة العقارية
صفي الأراضي الاشتراكية راهي مش مختصة في الأراضي الاشتراكية. المحاكم العدلية غير مختصة في الأراضي الاشتراكية كاش كان باش نقحوا قانون 64، وبالتالي المسألة أكثر من كده. الجهة محتاجة المحكمة ناحية ثانية ما يهمنيش وين تكون، ولكن الأحكام المواطنين والناس والحكام والقضاة والمحامين وغيرهم عندنا إشكالات، سواء كان مع القاضي الأول سواء مع القاضي هذا، باش ما هيش شخصيات كلهم الشكاوى. قاضي واحد ينجم يصدر 20 حكم في ولا 100 حكم في الأسبوع، ولكنه ما ينجمش يلخص أكثر من 10 أحكام. فيفضل النزاعات ويأجل وكذا ويفضل، ولكن بعدين المواطن يطلب حكمه فهذه مسألة كيف ما نعرفش. المحكمة العقارية على كل حال هي مكسب للجهة، ولكنها راهي ما تصفيش الأراضي، والمجالس المحلية ومجالس الوصاية الجهوية، وإلا بقرار نرجعوا كيف مع عام 56 لجنة تحكيم جديدة ونصفوا المسائل هذه، وبالتالي نفهموا الحكاية هذه. بالطبيعة هذا التقريب حاجة تقريب الملحوظات والتوضيحات لهذا الأخرين التوضيح. بعض الملحوظات بالطبيعة جهتنا جيدة، كانت أكثر معناها محافظة على الأمن، أكثر إضرار بمصالح الجهة، أكثر تفهم، أقل إضرار عفوا أقل إضرار بمصالح الجهة، كانت متفهمة. الدولة مش جهة كاملة، الدولة كاملة. نعم؟ الدولة كاملة مش جهة. أنا في اللحظة هذه عضو مجلس تأسيسي، سلمت في صوتي للكتلة متاعي وجيت لجهتي، وبالتالي بنحكي على الجهة، لأني دوري كعضو مجلس تأسيسي ووطني. كان شراني مع أخوتنا سعد بوعيش ومحمد صغير وجوهر تيس، معناها نعطي في صوتي بنرجح جهة على جهة، ولكني رجحت الجهة متاعي، وبالتالي باش نحكي على جهتي كانت مقارنة بجهات أخرى كانت متفاهمة بصفة كبيرة. احنا هذا وعي به، ونحاول نوصلوه انه لا تؤخذ الدنيا ضرارا، لان معناها بالاضرار اكثر اضرار بالمصالح يكون هو اللي عنده اكثر مكاسب. لا يعني ان المجتمع المدني، لا يعني ان المختلف النسيج السياسي انه ما يكونش فايق متطلبات، وانه يجيب الاذاعه ويجيب الاعلام ويفهم ويسلط الاضواء، وراه النايب وحده. انا مانيش سامحوني مع احترامنا للاحزاب المعارضه كل، انا دوري في مجلس وطني تاسيسي على الجهه، نحكي على الجهه، ما نحبش يكون دوري معارضه نحتاج واش بيكم تطاويل ما عطوتنيش، لا نحب سبق. اليوم يكون ثم مجتمع، تنادوا الاذاعه، تنادوا الاعلام، تتصلوا، وبعدين انا مش لازم باش نعيط في غادي ما عطيتونيش ولا ما عطيتونيش وتطاويل وهمش، لا فنخدموا رواحنا منها. القرار راهو والضغط فيديو هنا.